خوتي خواتاتي محبين قناة اساس ثقة، كما عودناكم دائما بجديد. اليوم جبنا لكم امايا 3 plus اللي خرجت قوة الله يبارك، toujours في ال bois hêtre finition عند اساس ثقة. دائما حنا نقولوا لكم la base تاعنا هي la finition اللي خدمناها بشكل جديد. هذيكم خوتنا لي la garde-robe تاعها درنا فيها 280 280، العيون تاعها درنا فيها 230، درنا لها motif هنا حاجة fort. نبداوكم بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. عند اساس ثقة تلقاو دائما ليتسع وتلفت لك خيرك يالله، ودائما نخدمو حنايا خدمة متقونه. هنا نخدموها بال multiplié الفوق كذا ومثليه، finition وحده. واش تشوف في ال côté تشوف في الباب تاعها. نروحو للوسط تاعها اللي درنا فيها 2 بيبان زجاج. هاي لكم خاوتنا درنا فيها 3 séparations، 1 2 3 plus deux côtés 5. هنا درنا لها tiroir طاجيره، هنا درنا ال tringle تاعنا. deuxième garde-robe درنا فيها طاجيره، وهنا درنا لها التعليق حاجة moderne. و toujours عند هذا الثقة تلقاو غير جديد. نعاودو نولو الباب الرابعة. الباب الرابعة اللي درنا فيها 4 les étagères، 1 2 3 4. كي نقولوا 4 طاجيرات نقولوا 5 طبقات. نروحوا ل lit تاعها خاوتي خواتاتي اللي تعرفوا هذا le lit الشكل تاعو يبقى هو هو. امايا 3 plus يبقاو ال banc les tables de nuit coiffeuse خدمة واحدة. toujours عند هذا الثقة نخدموا بال antitache premier choix، l'encadrement كاع bois hêtre. ال banc تاعها اللي درناه 1.60 على 1.90. نروحو لل petit dossier تاعها. ال petit dossier تاعها اللي خرج في ال simple، و toujours l'encadrement bois hêtre و finition وحده. وحنا toujours نقولوها لكم، حنا ماذا بينا ان شاء الله تجوا للمحل عندنا وزيدوا تشوفوا بعينيكم ان شاء الله. وحنا كي قلنا لكم حنا كي درنا هذا الاسم درنا اسم على مسمى، ان شاء الله اللي يدخل اثاث ثقة يخرج فرحان، واللي يكون بعيد يقعد في دارو وش يشوف في الكاميرا تخرج تلحقوا كيما كتشوفوا ان شاء الله. وحنا ماذا بينا ان شاء الله تكونوا دايرين فينا الثقة، وحنا ان شاء الله نكونوا فرحانين بكم مادامكم كنتو commentaire تاعنا. قلتوا لنا الامايا، انا خرجت لكم امايا 3 plus اللي خرجت قوة الله يبارك. خاوتي خواتاتي نزيدو نروحو les tables de nuit تاعها. Les tables de nuit تاعها هاي ليكم خاوتنا، درنا لها tiroir كبير bien fini bien propre. هنا مخدوم بال multiplié، l'encadrement تاعو كاع bois hêtre. هام ليكم خاوتنا. هنا درنا لها ال LED بال bleu على حساب la garde-robe الله يبارك. نزيدو نروحو خاوتي خواتاتي نروحو la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها toujours تبقى بيرو، درنا فيها 5 tiroirs بسم الله 1، و toujours هنايا تركيا. اي مشكل تلقاوه اساس ثقة راهي في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. هاو الزوج troisième quatrième cinquième وخدمه وحده encadrement كاع bois hêtre داخل بال multiplié. وزدنا لكم هنا خاوتنا porte ouvrante اللي خرجت الله يبارك. خاوتي خواتاتي ان شاء الله تكون هذه ال chambre عجبتكم، و les commentaires تاعنا دائما نتوما تقولوا لنا بجديد، وانا جبنا لكم امايا 3 plus اللي خرجت قوة الله يبارك. والسعر تاعها درناه ب 22 800 بالنقل والتركيب على 48 ولاية. خاوتي خواتاتي واش نزيد نقول لكم، ال pack يبقى toujours promotion. اثاث ثقة تبقى دايرة ال pack toujours 3 مليون، au lieu تشريه تاع 5 ملايين حنا نعطيوك 3 مليون برك. Toujours نعاودوه لكم فيه matelas D 30، la garantie تاعها كاين عند اثاث ثقة. Sommier coffré كاع bois، porte-manteau، زوج مخايل، مسند وبوف تاع الريش. Au lieu تاني تشري 5 ملايين، عند اثاث ثقة تدير 3 مليون برك. خاوتي خواتاتي، واش نقول لكم؟ زورونا في الصفحة في اليوتيوب، والمشاهدين تاعنا نزيد ناكد لكم انا نقراوكم واحد بواحد، والطلبيه تاعكم واش تقولوا نتوما، حنا ça marche، حنا رانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعه. زورونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime، وحنا في الخدمه. سلام.